مباريات اليوم شوف مفترق طرق اليوم، وفي كسر عظم بين الكويت والسالميه. السالمية لازم يفوز على اساس انه يتامل في تعثر القادسية، لكن الكويت. ايش رايك بالحكي اللي طلع ان احتمال السالمية يعطون مباراة حق الكويت؟ لا، انا شوف ما عندنا شيء، واذا خليني اقول لك شغله، اذا بيعطي ما يعطي هذا احنا ما نتدخل فيه، حتى العربي بيعطي ما يعطي، مو هذا الامور ما نناقشها. احنا اذا فينا خير يا القادسية احنا ناخذها، ما ننتظر نتائج الفرق الاخرى. بس انا اقول لك وتذكر كلامي، اي اخفاق حق الكويت راح تعرف كلامي صح، وراح تطلع كل المشاكل من نادي الكويت مثل ما صار لعبه السالمية اللي طافت. وانا اقول لك السالمية عنده مشاكل، وامس حسين الحضري صرح ان في لاعبين استلموا وفي لاعبين ما استلموا، هذا من البيت السلماوي. لما انقل لك شيء ما انقل لك انا والله اتبلع العالم، لا في امور. ومحمد ابراهيم قاعد يحارب وواضح. طيب. تابع قناة الراي وتشوف عايد الرضان وتعرف. طيب.